أنا اسمي مهدي بن سيف الزيدي، أتيت من تونس إلى القدس، ومن القدس دخلت إلى أرض الشام للجهاد في سبيل الله، نصرة معناتها وخياني، فهمت معناتها. وكي دخلت هنا معناتها جيت passeport ي وهزوني للمقر هذا. ثم دخلت للحلب هون قالوا فما انسحاب، معناتها دوم وصلت قالوا فما انسحاب، هزونا للرقة. من الرقة خذوه هما الجوازات خذوه من حلب. في الرقة قالوا فما قتال وشو فما صارت كلفتنا ما بين مسلمين قتال. قلت لهم انا معناتها ما قاتل المسلمين، اريد passeport ي معناتها اريد ارجع. فما اعطوني passeport ي معناتها جوازي. ومن بعد جوني قالوا لي في ليلة، قالوا لي لا عملت معسكر ما عملت شيء، قالوا لي معناتها باش تمشي تقاتل PKK. فهزونا انا وخمسة اشخاص، هزونا بعد سور ثكنه، قالوا لنا هنا داخل PKK تدخلوا تقاتلوا، نرجع من بعد ناخذكم. دخلنا مكثنا هناك للبرد ليلة كاملة ما جانا شيء. ففي الصبح معناتها سمعنا انفجارات، في بالنا اتوا معناتها باش ياخذونا ولا شيء. فصارت معناتها لقينا مسلمين، لقينا رواحنا نقاتلوا في مسلمين معناتها، والحمد لله ما صار شيء ما بيناتنا. وقالوا معناتها راهم هما في بالنا نحن PKK، يا اخي قالوا لنا راهو لواء توحيد. فكي قالوا هما لواء توحيد، فالحمد لله سلمنا انفسنا.